اهلا الفنات، كنتمنىكم نتوما كتشوفوا هاد la vidéo تكونوا بخير في احسن الاحوال. اليوم جيت لكم فيديو جديد. اليوم غنوجد معاك يا لاله واحد القصريه ديال مولاتي البلبوله، تاكلي عليها الصباع يديك شهوة منها. نوريكم الطريقة ديالي الخاصة اللي كنوجد بها البلبوله اللي كتجي بنينه ولذيذه وكتحمق يا لاله. ايوا شوفي يا لاله لا قصريه يا لاله يا لاله، ما تنساوش تخليو ليا like وتخليو ليا شي تعليق لا عجبكم هذا الفيديو. يلا معايا نوريكم الطريقة. اول حاجة غادي ندير هو غادي نقي هاد الخضرة ديالي كاملة. انا عندي الشيفرو، عندي البصله، عندي مطيشه، عندي اللفت، عندي بطاطا حلوة، عندي الدنجال. كيف ما كتشوفوا معايا غادي الخضرة كاملة، وعندي القرعة حمراء نسيت ما بينتهاش ليكم، وعندي خيزو، وعندي القرعة الخضراء. ايوا صافي هنايا عندي الخضرة كاملة كيف ما وريتكم. الخضرة اللي غادي نوجد بها الكسكسو ديالي ديال البلبوله. دابا غادي نمشي نقي الخضيره ديالي ونرجع معكم. صافي هنا بعد ما نقيتها هنايا خديت البرمة اللي درت فيها شوية ديال الزيت، درت الدجاج، درت البصله، درت المطيشه، درت شوية ديال الملحة، غندير هنا شوية ديال الخرقوم وشوية ديال السكينجبير وشوية ديال البزار. المهم انا كنوريكم طريقتي الخاصة بخصوص الناس المبتدئين اللي باقي ما كيعرفوش يديروا كسكسو. المهم الطريقة راه ساهله دغيا دغيا وساهله. المهم غير تبعوا المراحل من الاول حتى الاخر، وكنتمنى هذا الفيديو يكون حسن الظن ديالكم. صافي هنا كنبدا نقلي الدجاج ديالي على هاد الشكل باش يدخل فيه هذيك العطريه. كنقلي المرق ديالي بحال هكا كيف ما كتشوفوا معايا في la vidéo. صافي هنايا بعد ما خلطت كلشي باش تدخل العطريه في الدجاج نتاعي على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا معايا. صافي هنايا غادي نغطي على الكسكاس ونخلي المرق ديالي يتشحر واحد شوية ونرجع ليه. صافي هنايا بعد ما تشحر مزيان كيف ما كتشوفوا ديك التغميره كتبان لكم شوية معلكه. صافي هنايا غادي ناخذ المقراش اللي درت فيه الماء كيكون غليان سخون. ايوا صافي دابا هنايا غادي نبدا نخوي الماء باش نروي البرمة ديالي على هاد الشكل. صافي هنايا صافي خويت الكمية ديال الماء اللي بغيت نخوي في البرمة كيف ما كتشوفوا. صافي يعني بعد ما رويت البرمة نتاعي على هاد الشكل. صافي هنايا رويتها غادي نسد عليها حتى يغلى ليا ديك الماء مزيان وعاد باش نرمي الخضرة ديالي. صافي هنايا غادي نرمي الخضرة ديال 7 خضار. صافي هنايا بعد ما رميت الخضرة ديالي كاملة هنايا راه حيدت الخضرة الحمراء عفوا القرعة الحمراء حيدتها نخليها الاخرى وغادي نرميها. صافي دابا غادي ندير الكسكاس فوق البرمة ديالي وغادي نمشي نوجد معكم مولاتي القصريه ديال البلبوله. هنايا خديت الكمية ديال البلبوله اللي غادي تقضني. صافي كيف ما كتشوفوا معايا وغادي نجيب واحد شوية ديال الماء وغادي نخويه بحال هكا على هاد الشكل كيف ما كتشوفوا معايا، وغادي نبقى نخلط مزيان حتى كتشرب ديك البلبوله داك الماء ونشوف واش خاصها كنزيدها. المهم خاصها تشرب الماء مزيان على هاد الشكل. المهم ما ترويوش بزاف ثاني. المهم هذه هي الطريقة ديالي باش كنوجد البلبوله ديالنا على هاد الشكل. صافي هنايا بعد ما صافي خديت الكمية اللي خاصها ديال الماء على هاد الشكل. صافي هنايا غادي نجيب الكسكاس اللي غادي ندير فيه البلبوله ديالنا كيف ما كتشوفوا. المهم انا بينت لكم مزيان باش تشوفوا. صافي انا خديت الكمية ديال الماء كيف ما قلت لكم. صافي انا غادي نجيب الكسكاس اللي غادي نفرغ فيه البلبوله ديالي. صافي هنايا جبت الكسكاس اللي غادي نديرو فيها. المهم ديما كنخوي بشوية بشوية. صافي هنايا غادي ندير ديك البلبوله كاملة وغادي نديرها في الكسكاس على هاد الشكل. راه كتجي هاد القصريه ديال هاد البلبوله بهاد الطريقة اللي وريتكم كتجي بنينه وتاكلوا عليها صباع يديكم، كتجي كتحمق وشهوة منها. غير جربوها وقولوا لي تعالى كيفاش جاتكم الطريقة ديالي، طريقتي الخاصة. انا متاكدة غادي تعجبكم هاد الطريقة. صافي هنايا بعد ما قديت البلبوله ديالي غادي نحطها فوق البرمة. صافي بعد ما درت البلبوله ديالي هنايا في الكسكاس غادي نديرها دابا في البرمة تفور. بعد ما تفور نرجع معكم التفويره الثانية. دابا هذه التفويره الثانية كيف ما كتشوفوا معايا. صافي هنا بعد ما درت التفويره الثانية غادي نديرها في هنايا في هذه القصريه. المهم هنايا راها سخونة كترسل. صافي هنا غادي نخويها كاملة في القصريه. بعد ما غادي نخويها في هاد القصريه غادي نجيب واحد شوية ديال الماء اللي غادي نديرو على البلبوله ديالي، غير شوية، غير الكمية اللي غادي تكفيكم نتومايا. المهم هنايا كنبقى نخوي بشوية بشوية حتى نشوف عيني ميزاني. صافي غادي نبدا نحل فيها بشوية. راها سخونة ما قديتش عليها، سخونة بزاف. غادي نستعن بواحد معلقه شي حاجة، انا نقول بلاش ندير بايديا. هنايا كنخوي شوية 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 باش كنبرد الايدين ديالي، راها العافية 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 شاعله في ايديا. صافي كنستمر بهذه الطريقة على هذا الشكل كما كتشوفوا معايا. هنايا جبت لك المغرفه باش كنحل بها البلبوله ديالي حيت راها سخونة. هانتوما كتشوفوا راها باقا سخونة بزاف، راه ما استحملتهاش الايد ديال السخونيه. صافي غادي نبقى بحال هكا حتى نبقى نخدم بايديا دابا باش تجيني ديك البلبوله معلكه يا البنات، باش تجيني معلكه كيف ما بغيت. صافي هنا كنخدم بايدي مزيان وكنورك بحال هكا باش تخرج معايا ديك البلبوله، ومنين نحطها تكون معلكه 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 وزينه. صافي هنايا بعد ما حليتها مزيان كيف ما كتشوفوا معايا، دابا غادي نبقى نعاود نعلكها مزيان بحال هاد الطريقة. المهم كنبقى نديرها بحال هكا مزيان. صافي وغادي نجيب واحد الكسكاس اللي غادي ندير فيه البلبوله ديالي تفور للمرة الثالثة. هانتوما كتشوفوا كيفاش كتجي بحال هكا، راها كتجي معلكه ومحلوله. ايوا صافي هنايا جبت الكسكاس ديالي اللي غادي نفرغ فيه البلبوله ديالي كيف ما كتشوفوا معايا. صافي هنايا غادي نديرها تفور للمرة الثانية. صافي التفويره اللي غادي تفور فيها دابا هي فاش غادي نسكيها وغادي نقدمها معاكم. راها كتجي طريقتي كتجي بها بنينه البلبوله، او عاوتاني كل واحد وطريقته. انا قلت نوريكم الطريقة ديالي كيفاش كندير البلبوله ديالي اللي كتجي بنينه وكتحمق لذيذة ومعلكه يا البنات شهوة منها. صافي انا بعد ما فرغتها في هاد الكسكاس غادي نقادها وغادي نديرها تفور لمره الثانية الاخيرة. صافي هنايا بعد ما درتها في الكسكاس درتها فوق البرمة باش تفور للمرة الاخيرة. هنايا صافي بعد ما فارت جبتها كيف ما كتشوفوا معايا وغادي نفرغها في الكسكاس. وهنا صافي هي النهاية فين غادي نقاد البلبوله ديالي. صافي هنايا بعد ما درت البلبوله ديالي في القصريه قديتها انتكت عليها. دابا غادي نبدا نسقي بسم الله على بركة الله، نوجد البلبوله ديالي اللي غادي نقدم للضيفان تاوعي. طريقه ساهله بزاف بزاف. هنايا مني بديت كنسقي كيف ما كتشوفوا كتجي كما كنقول لكم كنعاود لكم. الا جربتوا هاد الطريقة ديال هاد البلبوله خليوها ليا في التعليق، كل واحد طريقته الخاصة، انا وريتكم طريقتي الخاصة. صافي هنايا بعد ما سكيتها هنايا كنزرب عليها بزاف، كنسكيها دغيا باش تبقى سخونة، ومن الاحسن البلبوله تكون سخونة كتكون بنينه. ايوا صافي هنايا كنسكي. هاد النهار اللي درت فيه هاد البلبوله كان يوم الجمعة درتها فيه، واليوم يلاه كتاب وحطيت معاكم الفيديو. جات زوينة هاد القصريه، غير جربوا طريقتي انا اللي وريتكم، جربوها راه غادي تعجبكم. واي حاجة بغيتوها خليوها لي في التعليق كيف ما كنقولها لكم ديما نوجدها معاكم. وشكرا على التشجيعات نتاعكم والمساندات تاعكم ليا. وما تنساوش اللي عجبكم الفيديو ما تنساوش ديروا لايك وديروا شي تعليق زوين بحال التعليقات الزوينين اللي كديروا وكتشجعوني وكتحفزوني باش كل نهار نحط معكم فيديو جديد. ايوا كتشوفوا معايا هنا فين غادي سالي la vidéo، وكنتمنى هاد القصريه ديال هاد البلبوله اللي جات كتحمق وكتشهي وما شهيتكم فيها. كنتمنى هاد la vidéo يكون نال الاعجاب ديالكم ويكون في حسن الظن ديالكم، وكنتمنى ما نكونش ثقيلة على القلوب ديالكم ونكون خفيفة على قلوبكم. ونتلاقاو في فيديو جديد، ونقول لكم اللهم ديمها نعمه واحفظها من الزوال. نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا الشكل ديال هاد القصريات جا كيشهي. هنايا غير كنقاد.